يا ديدين، اسمع واش تقول فيك المدام هنا. حبيت تضربها بصحبتها، ما تحشمش، ما تحشمش. دوك نسمع واش راك تقول عليا، دوك نسمع. اذا كنتي وصاحبتك وهادي وهادي، عيالي مخي. Imaginez ديدي راحت ليطالي صاحبتي ومن بعد عاودت قاتلي ما حلباتوش، كان بالعقل ما حلباتوش et tout منا. و imaginez انستغرام تاعو راهو مفتوح عندي، نقدر نطيرهولو، نقدر نديرلو كلش. صح راني نخمم وراني نخطط له مليح، parce que راح صاحبتي بدا يهدد فيا، يقول لي نجي نضرب لك يماك ونجي ندير لك وندير. عاد راني حابه نكري، لازم نطلق راسي. با با، حبيت تضرب يماها ديدين. شيكور ها وتبينوا لنا زعما شغل bien، وتشد لها في اليد وعاودتو وليتو ها، وانت حاوزتها من الدار ودوكا راح تخرج دير الدعاره. علاش ما ترفدناش قشاوشك وتروح تخبي وجهك انت وياها؟ ها وحنا واش دخلنا المجتمع تضاربوا؟ علاش ديرونا في التبهدل؟ ويماها تاني اسمع واش قالت فيك، عندها ال compte تاع الانستغرام، روح بدل ال contraseña، روح بدل ال mot de passe، راهي تدخل لك تدير ال compte تاع ما بين شحال عندك مليون، غير روح هاي تبيعو. هي على جال الدعاره تبيع لك ال compte، والله غير تبيع لك ال compte. راني نقول مسكينه هذه مسكينه. دوك نسمعك واحد ال vocal تاعها تقول لك راني في الصوفيتال، راني ندير في الدعاره. زيدي قولي لي مسكينه، نسمعها لك. ارواحي ارواحي. كان انا حبيبتي والله نشوف البارح رحت قعدت مع صاحبتي في الصوفيتال، رحت مع معرفتها، قعدنا معاه هكا، قعدت برك مدلي دراهم et tout والطبسي، قعدت نقصر جوزتها bien. والطبسي وقاعد نقصر وجوزتها bien. سمعي مليح، هذه اللي تغيدك، سمعي. معاه هكا قعدت برك مدلي دراهم et tout والطبسي، قعدت نقصر جوزتها bien. ومن بعد ما قدرتش عبطي دوكا مازال ما رقدتش. Imaginez رحت هبطت للدار، خليت الطفلة راقدة، قلت لها لحقيني، قلت له كي تنوض. بعثت لها message، قلت لها انايا انت قدرتي ترقدي؟ انا ما قدرتش، لحقيني. هذا وين جاية انايا، جيت الصباح بكري وقعدت. انا كش ما قلت، انا ما قلت والو. انا قالت لك راني في الصوفيتال، راني نضرب في الطبسي، مازال ما رقدتش. هي رقدت bien sûr، كيفاش ترقدي؟ راهم يعطوك في الباراسيتامول.